السلام عليكم la famille ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا abonner وتفعلوا زر الجرس باش ديما توصلوا بالجديد. السلام عليكم الاخوان، غندويو في الماتش ديال الرجاء الرياضي الجيش الملكي اللي انتهى بالتعادل، تعادل ايجابي يعني بالنظر للطرد اللي كان في الدقيقة 35 ديال خفيفي. يعني كملتي 55 دقيقة ولا اكثر كملتيها ب10 اللعابه، يعني ماشي بحال الا لعبتي ب10 هي الا لعبتي ب11. شفنا ان في الاول ديال الماتش من الدقيقة الاولى انه فريق الرجاء الرياضي كيضغط من الاول، بدا الضغط، جات بيلانتي تسجلات، جا هدف التعادل، من موراها جا هدف الثاني ديال الرجاء من assist من الزرهوني لبوزوق، بوزوق اللي ماركا جوج بيوتا. من بعد فاش كتجيك حمراء، يعني فاش كيخرج لك مدافع كتكون مضطر انك تخرج واحد من الوسط ولا من الهجوم باش تدخل مدافع. داكشي اللي وقع، خفيفي دار خطأ، يعني تمريرة خاطئة هي اللي تسببت في بطاقة حمراء الخفيفي، وبالتالي الرجاء تبقى ب10 اللعابة. خفيفي تطرد، يدخل عراسي، يخرج الوردي. حيت كما قلت لكم خاصك تغامر بواحد من وسط الميدان ولا الهجوم باش تدخل مدافع يعاون مقدم. فاش كانت بطاقة حمراء الخفيفي شفنا الرجاء تراجع، يعني ما يمكنش انت لاعب ب10 غتضغط على فريق لاعب ب11. ما فهمناش علاش ديك اللقطة ديال خفيفي تحسبات بطاقة حمراء، ولكن اللقطة ديال المدافع ديال الجيش اللي قبل اللي في سميتو اللي في ضربة جزاء يعني على الزرهوني، علاش ما عطاش حمراء؟ هادشي كيبقى استغراب، عطا صفرة فقط، رغم ان اللقطة بحال بحال، يعني الزرهوني راسو راس الشبكة وشدو مدافع يعني حمراء بحال اللي وقع للخفيفي مع المهاجم ديال الجيش الملكي. ما علينا، الرجاء الرياضي قبل ما يكون الطرد يعني كلشي شاف ان الرجاء كتضغط على الجيش الملكي، وغالبا كون الرجاء كملات الماتش ب11 لاعب كانت غتنتصر بسهولة ب3 ولا ب4. يعني بان الفارق، الرجاء الرياضي كتدور كره، شفنا كره الصراحة، واي واحد من الجمهور، اي واحد من الجمهور اللي مبرهش خرج كيضرب في المدرب ولا في اللعابه ولا في الرئيس ولا في شي حاجة، عرفوا هذاك غير سوسة ديما كيتسنى الرجاء في الدورة، حيت الدراري داروا اللي عليهم، مدرب دار اللي عليه، فراه اي فريق ولا اي مدرب كيتطرد ليه اللاعب في الشوط الاول فراه كيخربق ليه الخطة كاملة. انت تطرد لك المدافع في الدقيقة 35، يعني تكمل ديك 10 دقائق اللي بقات في الشوط الاول، غتلعب الشوط الثاني كامل، غتلعب 55 دقيقة كاملة ب10 اللاعبين. فتحيه للاعبين ديال الرجاء، تحية للمدرب، يعني التعادل ماشي سيء لديك الدرجة، كل لعبنا ب11 وتعادلنا هي خايبة، ولكن 10 اللعابه ماشي مشكل. كنتمنى ما نبقاوش نضيعوا النقاط في الدورات القادمة ان شاء الله، وخصوصا فاش نستقبلوا في ال terrain ديالنا. وانا ان شاء الله تيق في اللاعب وتيق في المدرب، حيت هاد الفرقة هادي اللي شفنا في هاد جوج ماتشات قادر انها تفوز باللقب ان شاء الله باذن الله، بشرط الخدمة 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 والخدمة. يعني ماشي غير اللي ربحنا برشيد وتعادلنا مع الجيش صافي غنقولوا تاني لا الرجاء ضعيف، الرجاء ماشي فريق ضعيف، الرجاء كتلعب كره بغينا ولا كرهنا. فاش كانوا 11 لاعب في ال terrain الرجاء كدور الكره، كدور في ال terrain الكره كتلعب. واخا كاينه واحد الملاحظة صغيرة انها خايبة، هي مقدم وخفيفي كيرجعوا كره بزاف للزنيتي، الزنيتي كيبقى يلعب بزاف برجليه، وهذا الشيء اللي خايب، يعني هذه ملاحظة خايبة الصراحة. انه الزنيتي قص الكره بزاف برجليه، يعني كيبقى يلعب مع المدافعين بجوج تما حتى كيكون عليه الضغط، يا اما كيفزعها للسما وكتكون ضاعت ولا شي حاجة. كنتمنى ان المدرب يدوي معاهم على هاد، يعني على هاد اللقطة هادي. كنتمنى فاش كتكون الكره عند زنيتي انه مقدم ولا خفيفي، انهم واحد فيهم يجر الجنب باش يلقى زنيتي كيفاش يعطيه كره، وما يبقاوش يلعبوا بحال هكاك قدام الشبكة. يعني فاش كتلعب قدام الشبكة اي خطا غيتحسب عليك، اي خطا تما غيتحسب عليك. ما علينا، نقطة كنحسبها ايجابية نظرا للطرد اللي قلت لكم انك تلعب ب10 اللاعبين. واخا حنا كجمهور رجاوي ما كنرضاوش لا بالتعادل ولا بهزيمة، ديما كنبغيو الانتصار خصوصا قدام الجمهور الرجاوي العريق، ولكن هادشي اللي مكتب. وان شاء الله باقي الدورات، باقي 28 دوره، وان شاء الله ما يكون غير الخير. عندنا فرقه كدور كره، عندنا مدرب واعر الصراحة. اي واحد قلت لكم كيخرج دابا كيضرب في اللعابه ولا كيضرب في الادارة ولا كيضرب في المدرب، عارفو غا كيتسنى الرجاء في الدورة، حيت كون خسرت الرجاء غينوض الهيلاله، تعادلت الرجاء غينوض الهيلاله، وكون فازت الرجاء اخرجوا يقولوا لك لا هذا ما دار هكا، لا هكا، لا هكا، لا هكا. فلهذا بحال هاد السوسات هادو ما عمركم تسناو منهم انهم يشجعوا الرجاء، كيتسناو ديما الرجاء في غير باش تخسر ولا تعادل، باش يخرجوا باش يهضروا باش يقولوا لك لا حنا عندنا الحق، حنا هكا. بغيت انا جمهور الرجاء الحقيقي انه يساند فرقته، انه يساند الادارة، انه يساند المدرب. واما بالنسبة للمهاجم ايمن حسين، يعني ما يمكنش ليك انك تحكم على مهاجم، يعني مهاجم صندوق ما يمكنش تحكم عليه في المرتدات. كون كان موهوب بيه، موهوب كيلعب المرتدات. ايمن حسين لا، لاعب صندوق، يعني غينفعك بزاف فاش كتكون انت اللي ضاغط، ماشي انت اللي ضاغط عليك الخصم. الصراحة كون جات عنده ديك الكره ديال بدوي يسجلها، يعني غتعطيه معنويات اكثر. كما قلت لكم المهاجم ما خصناش نحكموا عليه، حيت مهاجم الصندوق ما يمكنش تحكم عليه من المرتدات. وبالنسبة للاجنحه الازهروني لا بوزوق، يعني ولاو كيبانوا من جوج مباريات. بوزوق عطى جوج اسيستات وماركا جوج بيوتا، زرهوني ماركا بيت وعطى assist. يعني هكا خاصو يكون الجناح في كل ماتش خاصو يعطيك، في كل ماتش خاصو يدير الفرق. و ان شاء الله ما نتمناوها الخير. ان شاء الله كنتمناو ان في الدورات الجايين يكونوا نتائج ايجابية، حيت هذا الفريق هذا وهذا المدرب كيستاهلوا اللقب ان شاء الله باذن الله. وداك الجمهور تبارك الله برافو عليهم. اما بالنسبة لواحد اللقطة هي ديال زكريا الهبطي. زكريا الهبطي ماركيتي، كان عليك الضغط فاش كنتي في الرجاء، واخا ما تستاهلش تكون في الرجاء. ماركيتي احتفلتي بديك الطريقة، استفزيتي الجمهور، ما فهمناش. انت ولد الرجاء، الراجل اللي دارت لك السمية، الراجل اللي علماتك الكره وكتحتفل بديك الطريقة. الصراحة الرجله قليله بزاف. الرجله فاش كدوي على محمد والحاج، عصام الراقي، ياسين الصالحي، يعني مجموعة من اللاعبين اللي كيحترموا الرجاء الرياضي واخا يسجل عليك ما كيحتفلش. كاين بحال هاد، والحمد لله ان في هاد العام هذا، في هاد الموسم بداو كيبانوا شي كوارث كانوا مخبيين في الرجاء، بداو كيبانوا دابا الحمد لله. داكشي اللي بغينا حنا غير المحيط ديال الرجاء انه يتنقى من الكوارث. الحمد لله لحد الان كاينين جوج كوارث عرفناهم كاملين عرفناهم، اللي هما اكيد حركاس والهبطي. يعني الهبطي سجلتي احتفلتي مالك، حيدتي التوني، كتستفز الجمهور. و خاص الهبطي يتعاقب. اللي غيفهمني علاش يتعاقب هو اللي سامع واحد الفيديو شنو قال فيها الهبطي فاش خرج بحمراء. يعني خاصو يتعاقب، حيت. حيت شفنا متولي، شفنا شحال من لاعب اخر تعاقب، يعني ضروري الهبط يتعاقب، ماشي حيت احتفل ولا حيت، ولكن ديك الهضرة اللي قال ما عرفت الابراهيمي ولا شي واحد من الجمهور، يعني خاصو يشوفوا من هاد الناحية هادي ديال الهبطي. يعني ماشي من حقك انك تسب شي واحد، لا من الجمهور لا من الادارة لا من اي واحد، ماشي من حقك تسبو. ما علينا، تو الصفحة ديال الهبطي. حنا كنطلب من الجمهور الرجاوي انه يساند فرقته، انه يكون في جنب فرقته ويساند فرقته ويساند الرئيس والادارة كاملة والمدرب، وان شاء الله الاخر العام ما يكون على خير ان شاء الله. الرجاء ماشي هي الرجاء ديال العام اللي فات، كاين فرق بزاف بزاف بزاف. الرجاء هاد العام هذا يعني كتبان الكره كدور عند الفريق، كيبانوا فوارق عند الفريق، كيبان لك فريق عنده الرغبة انه ينتصر. لذلك ان شاء الله ما يكون على الخير، وان شاء الله العام نكملوا بلقب ان شاء الله باذن الله، لقب البطولة ان شاء الله باذن الله، ولقب كاس العرش. هادشي اللي كنتمناو. تهلاو فراسكم.